السلام عليكم. في هذا الفيديو ديال سيستم ديكسبلوطاسيون اوبن سورس غنشوفو فيه جيستيون دو زوتيليزاتور. بالنسبة نشوفو فيديو انصومبل ديال كونت اوتيليزاتور. بالنسبة لينكس واحد سيستم ملتي اوتيليزاتور، يعني تسمح لبلوزيور اوتيليزاتور يتكونيكطاو او ميم طون سيمولتانيمون لواحد لا ماشين. و هاد الاوتيليزاتور باش يتكونيكطا خاصو واحد ان كونت اوتيليزاتور. كل اوتيليزاتور عندو واحد الكونت اللي تيكون عندو لو نون اللي تنسميوه لوغين ديالو، و عندو واحد اليوزر اي دي، واحد النيميرو مثلا 1001. ولا بالنسبة للروتس عندو 0. عندنا كل اوتيليزاتور عندو الحق يكون في جروب، ان سول جروب، يعني وحدة تسمى جروب بريمير. اصطلحنا هاد الجروب بريمير هو فاش يكري لوتيليزاتور واحد الفيشي. انا كريا ان فيشي، هاد الفيشي غادي يولي شكون هو البروبريتير ديالو ولا مولاه لوتيليزاتور و الجروب بريمير ديالو. و في الريد هات و سانتوس الجروب تيكون عندو لو ميم نون كيما لوتيليزاتور. الا كاين واحد لوتيليزاتور سميتو يوزر واحد، الوغ الجروب بريمير ديالو غادي تكون يوزر واحد. في دوطخ ديستريبيسيون يقدر يكونوا نفس الجروب الجميع. مثلا في الديبيان غادي يكون الجروب سميتها يوزرز فيها كاع لي زوتيليزاتور. ان اوتيليزاتور يمكن يكون ممبر في بليزيور جروب لي تسمى جروب سوبليمونتير. جروب سوبليمونتير غير باش يكون عنده اكسي دوطخ فيشي و دوطخ دوا. و لي زوتيليزاتور تيكونو مسجلين في واحد الفيشي سميتو ETC في الدوسي ETC باسورد اي بي دبليو. متكتبوش باسورد كاملة و لي مود باس و الحاجة دو مود باس ولا لومبرانت ديال مود باس يكونو مسجلين في ETC شادو. بالنسبة لكاع لي سيستم تقريبا حاليا خدامين بشادو، ممكن ديزاكتيفا. كل جروب دوتيليزاتور عندها ان نون ديالها و عندها ان جروب اي دي، واحد النيميرو مثلا عندها 1002 بالنسبة لشي جروب. في لينكس ميمكنش تكون جروب وسط جروب، يعني ميمكنش يكون عندي جروب امبريكي، ميمكنش يكون عندي جروب امبريكي. جروب وسط جروب مكاينش. و لي جروب يكونو مسجلين في ETC جروب. Par défaut, à chaque fichier appartient à l'utilisateur et son groupe primaire. يعني كل فيشي تكريا الutilisateur يكرياه ديالو. بالنسبة للفيشي ETC password تيكون فيه لي زوتيليزاتور و تيكون accessible en lecture tout le monde، يعني أي واحد يقرا الكونتوني ديال ETC password. يعني ماشي أي واحد يقرا ETC شادو اللي فيه المود باس. الشادو فيه لي مود باس و دوطخ زانفورماسيون على المود باس. بالنسبة نشوفو هنا بالروت الفيشي كات ETC باسورد تعطينا الكونتوني ديالو فيه لي زوتيليزاتور و كات ETC شادو فيه لي مود فورماسيون على المود باس. هاد الفيشي هادو إلا شفنا ls نشوفو لي دوالي عليه ETC باسورد عندنا لا ليكتور تو لو موند لي زوطخ، يعني أي واحد يقرا الفيشي. و بالنسبة للفيشي ls ETC شادو غير البروبريتير اللي عندو الحق يقراه اللي هو الروتس، والما باقي معندوش الحق يقراه. باش تكون هاد الفيشي باسورد
تكون واحد المجموعة لي الشون لي مقسومين دو بوان. الأول هو سميتو الأوتيليزاتور، الثاني إكس، إلا كانت إكس يعني راه كاين سيستم شادو. الرقم لي موراه هو اليوزر اي دي، يعني راه كاين سيستم شادو. الرقم اللي موراه هو اليوزر اي دي، يعني الرقم اليوتيليزاتور. الجروب اي دي يعني الجروب بريمير ديالو. من بعد كومونتير غالبا تنحطو فيه واحد مجموعة لي زانفورماسيون على اليوتيليزاتور غادا. اللي تيخدمو بزاف هو نديرو فيه النون كومبلي لليوتيليزاتور. من بعد الريبيرطوار بيرسونيل فين غادي يكون. تسمى الريبيرطوار بيرسونيل بالنسبة للروتس كاين سلاش روتس، وبالنسبة لليوتيليزاتور عندها سلاش هوم. هنا سلاش هوم وسميت اليوتيليزاتور يوزر نيم ديالها، يعني فين كاين هاد سميتو اليوتيليزاتور. يمكن لينا اكتيفيو و نديزاكتيفيو السيستم شادو ب باسورد كونفيرت كونف باسورد انكونف باش ناكتيفيو و نديزاكتيفيو الشادو، يعني المود باس باش يكونو مسجلين كاملهم في باسورد غير مديزاكتيف في شادو. نشوفو هاد القضية هادي. إلا درنا باسورد انكونف ديزاكتيفيه و نديرو كات اتسي باسورد، غنلقاو ان المود باس ولا عندي في اتسي باسورد. ها هو المود باس ديال اليوتيليزاتور، و بما ان هاد الفيشي هذا اكسيسيبل تو الموند يقدر يلقاه واحد يقراه ويلقى الحاجة المود باس ماشي كراكي بجهة أخرى. خصن يبقى المود باس شادو باسورد كونف نردوه للشادو. دابا إلا درت اتسي باسورد غتلقى ولات اكس عندي هنا بلاصة المود باس. بالنسبة إلا بغينا كريي يوتيليزاتور كاين عندنا لا كوموند دي اس اد اللي عندها بزاف لي زوبسيون. لوبسيون سي كومونتير دي ريبرتوار بيرسونيل. إلا مدرتيهاش غادي دير هوم، غيدير الريبرتوار فهوم اللوغين ديالو. دي باش نافيشي لي البارامتر بار ديفو. دات ديكسبيراسيون جروب بريمير هذا بارامتر مهم، و جروب سوبلومونتير تا هو مهم بالنسبة لي زيكزامان. M pour créer le répertoire. لكن البارامتر بيرسون بار ديفو ما تعطوش تكريا، بار ديفو راه تتكريا. M ne pas créer واخا تيسمحو لي بارامتر بيرسونيل. الأو يمكن نكري واحد يوتيليزاتور بنفس اليو اي دي ديال شي واحد. مثلا بغيت نكري واحد يوتيليزاتور هذا بحال الروت نعطي اليو اي دي زيرو و الشيل ديالو. و بار ديفو لي بارامتر بار ديفو تيكون في اتسي لوغينز با ديف. و فاش تكريا واحد يوتيليزاتور الكونتوني ديال هاد الدوس تيمشي ديريكتومون تتكوبا في اللحظة فاش تكريا الهوم سميت اليوتيليزاتور اللوغين ديالو. يعني هاد السكال تسمح لنا باش نحطو فيه دي فيشي لي بغينا مبقا يتكوبيو في اللحظة فاش نكريو اليوتيليزاتور بلا ما نجي واحد تكريا اليوتيليزاتور نكوبي فيه دوطخ فيشي. و بار ديفو كاين واحد المجموعة دي فيشي تكوبيو حطهم في السيستم تكوبيو في البروفيل اليوتيليزاتور. نجربو هاد لا كوموند user add موان دي باش نافيش لي بارامتر باغ ديفو. تيعطينا فين غيتحط الدوسي هوم، فين شنو هو الشيل باغ ديفو، شكون هاد السكيل يعني الدوسي اللي غيتكوبيا فاش بغي كريي فاش بغي كرييهم، و الجروب اي دي الجروب يبدا من 100 الى اخره. انا كريت يوتيليزاتور نكري واحد يوتيليزاتور سميتو غادي يكري بلي بارامتر بار ديفو. يعني الا مشينا افيش ls سلاش هوم نشوف شنو فيها. غنقرا التكري عندي يوزر سميتو اسمي غير يوزر. هو التكريا يوزر الدوسي ديالو. كاين عندي يوتيليزاتور نكري واحد يوتيليزاتور اخر بدوطخ بارامتر مثلا يوزر اد نعطي كومونتير يوزر 3 و نعطيه مثلا يو اي دي نعطيه 3000
ونقدر نعطيه مثلا شيل بين SH زرايدي اس ouais نعطي سميت لوتيليزاتور user 3 باش فيها كوماند user 3 كري user 3 يمكن ليا دوطخ باغامتر نزيدهم بغينا نكريو utilisateur user 4 user add موان جي نقول الجروب بريمير ديالو هي مثلا روتس و جي اخرى مثلا يكون ممبر ديال يوزر 3 لان ديجا فاش نكري واحد تكري الجروب ديالو يوزر 4 كري نبدا من هاد التكريه اللي تيليزاتور 4 اللي هو غادي يكون ممبر دو جروب روتس يوزر 3 يمكن نكري الا كان عندي نكري يوزر 5 جي بلا ما ندير جي كبيره ونقول لي راه تيكون كاين في الجروب ديال يوزر 1 او كاين في الجروب ديال يوزر 2 و الجروب ديال يوزر 3 الا كان عندي بلوزيغ جروب نديرهم بيناتهم فيرغول يوزر 5 بالنسبه للموديفيكاسيون تنخدمو يوزر مود تقريبا لي ميم باغامتر اللي كاينين في يوزر اد اللي كاين هنا او مختلف. مادام بغيت نبدل اسم اللوغين ال بغيت نبلوكي الكونت ال ماجيسكول بغيت نبدل لي جروب سوبليمونتير ندير جي جروب بريمير وكاينه اد بور اجوتي واحد لي جروب اجوتي لي يوتيليزاتور واحد لي جروب سوبليمونتير تفهموا انه الا خدمت الجي بوحدها غيترومبلاصاو لي جروب ديال اليوتيليزاتور. مثلا كاين هذا في جروب يوزر 1 و يوزر 2 و درت ليه جي موان جي يوزر 3 غادي تسوبريمي هادو وغادي يولي غير جي ناس ترومبلاس على ليست القديمه. بغيت نقول جي يوزر 3 يوزر 4 وين زدنا ليه البارامتر ا غادي يخلي القدام ويزيد عليه الجداد. نجربوها نموديفيو لوتيليزاتور اللي سميتو يوزر 3 يوزر مود نقول ليه يوزر موان جي. الا بغيتي تخدم تزيد خاص تقول جي ا جي ونزيد ليه مثلا يوزر 5 غادي يكون هو اليوزر مثلا ونزيد ليه مثلا يوزر 5 غادي يكون هو اليوزر مثلا 3 يوزر 3 غنزيد ليه في جروب سوبليمونتير جروب يوزر 5. دابا عندي هاد اليوتيليزاتور غيولي عندو في الجروب تزيد ليه جروب 5 مقابل زائد لي جروب اخرى. يعني درت ليه بلا ا غيتمحاو القدام وتولي غير يوزر 5. بالنسبه للباسورد هي باش نموديفي المود باس ديال اليوتيليزاتور. مشينا اليوتيليزاتور بغيت يوزر 3 بغيت نبدل ليه مود باس حيت بار ديفو مكانش مود باس باسورد يوزر 3 ونعطيه مود باس يوزر 3 يوزر 3. هنا بدلنا المود باس. يمكن ليا نسوبريمي المود باس ديال اليوتيليزاتور مثلا الباسورد سوبريمي بوموان دي ديال يوزر 3 بغيت سوبريمي المود باس سوبريسيون دو مود باس ا سوكسي دوز. نعاودو نديرو لها مود باس. يمكن ليا نديفيغي المود باس نفورسي نافيشي ليطا دو مود باس ديال اليوتيليزاتور مثلا يوزر باسورد موان اس ماجيسكول ديال يوزر 3 عندي المود باس فيد. نعاود درت ليه مود باس باسورد يوزر 3
3. ما ne correspond pas. نعاود نفس الكوموند، عنده المود باس مشيفري في شا 512. بالنسبة الجروب نفس القضية، عندي تتسجلو الجروب اصلا تيديرو باش نجمعو واحد مجموعة الجوتيليزاتور لي عندهم لا ميم فونكسيون، وغالبا باش نعطيهم دي اوتوريزاسيون. الصراحة لي جروب بس ما كنعطي بواحد نعطي لي جروب تسجلو في ETC بجروب، و المود باس ديالهم تيتسجل في شادو. بالنسبة لنأفيشو هاد لي فيشي كاتس ETC جروب، كاين الشابو تيعطينا لي جروب و لي ممبر ديالهم. ستركتور ديال هاد الفيشي ETC جروب مقسمة غير 4 ديال الشون الأول هو سميتو جروب، مثلا في هاد الحالة هو سميتو ويل إكس، يعني راه عندنا لي سيستيم شادو المود باس ديالو غيكون مسجل في جي شادو. الرقم هو الجروب اي دي، ومن بعد لي مومبر تيكون مفرقين بالفيرغول، هادشي تيكون في الفيتشي جروب. دابا الا بغينا نموديفيو نديرو جيستيون دو جروب، كاين 3 كوموند: يوزر اد، يوزر مود، و يوزر ديل. بالنسبة للجيستيون ديال لي جروب، بالنسبة للوتيليزاتور كاينة لا سوبريسيون دو لوتيليزاتور يوزر ديل مشفناهاش. المهم كريو على جروب نعطيلو مثلا تري جي تري جروب تري جروب تري واحد. تكري الجروب يمكن ليا نكري واحد جروب 2 جروب اد موان جي، ونعطي واحد الرقم مثلا 4000. الجروب تري جوج غادي كرييه. إلا مشينا ETC كاتس ولا نديرو تايل باش نافيشو لي ديغليلين مع ان نديرو جوج ديال ETC جروب، غادي يعطينا تكريو الجروب وحدة بالرقم اللي تابع، يعني الجروب مورا هادي غادي تكون 3003 اخر رقم و 4000 الجروب باش نعطيو 4000. بغيت نكري واحد الجروب اخرى يوزر جروب اد ونعطيو جروب تري. الا شفنا هدا غادي يعطيك اخر رقم وتزيد على واحد باش تدير في الموديفيكاسيون. ما تخدمش بزاف غير باش نبدل الايدي، وخصوصا غير بغيت نغونومي الجروب. مثلا الجروب اللي سميتها تري نغونوميها جروب مود، وندير ان نسميها تري ترا، والجروب السمية ديالها جروب تري ترا، والجروب السمية ديالها جروب تري ترا. انا غونوميت الجروب هنا افيشيه، نشوف التغنيمات فين التغنيمات. الغونومي الاخرى هي جروب د اسمها تري د. بالنسبة لي بغيت نسبريم شي جروب، مثلا بغيت نسبريمي جروب 3 جروب 1 ديال جروب ديال، ونعطي سميتو جروب تري واحد، وتسبريما الجروب. بالنسبة كاين عندي واحد الكوموند سميتها جي باسورد،
permet d'administrer les groupes. يعني ندير gestion du groupe. مادام بغيت ناجوتي واحد utilisateur au groupe, نسوبريميه، نسوبريمي المot de passe du groupe, نديفينير la liste des membres و ناجوتي شي، يعني ajouter des membres، supprimer des membres. المot de passe du groupe تيسمح لواحد utilisateur انه يدوز لي جروب، يبدل لي جروب بريمير ديالو بجروب اللي عندها المot de passe ولا هو موقع فيها بلا ما يفيرمي لا سيسيون ولا يتزاد في دي جروب، يعني بو طومبيرامون. اللي عنده المot de passe يمكن يدوز يخدم بسم دي جروب. جي مثلا بغيت نزيد l'utilisateur 3 للجروب تري 2، ندير جي باسورد مع ajouter user 3 trait 2. L'utilisateur est ajouté avec succès. On a ajouté G password on a ajouté user 4, on a ajouté user 4 trait 3. اللي بغيت نسوبريمي مثلا l'utilisateur من الجروب جي باس ندير نسوبريمي utilisateur 4 من الجروب groupe تري 3. جي باسورد يمكن ليا ندير نديفيني مot de passe دو جروب، اجي ندير جي باسورد ندير الجروب تري 3، ندير مot de passe اسمها تري 3 هذا مot de passe. لاش وصل هنا المot de passe واحد يتكونيكتا ولا عنده جروب بريمير ديالو هو جروب 3. ندخلو واحد l'utilisateur ندير ريديت للسيسيون ريديت سيسيون وندخل بيوزر مثلا يوزر 3 بالنسبة إلا درنا اي دي تتافيش ليا لي جروب هذا عندو الجروب ديالو هو يوزر 3. إلا درت لا كوموند نيو جي ار بي نقولو تري 3 وندخل المود باس ديالها، درت الاي دي غتلقى انه راه تبدل لي الجروب بريمير ديالو بالجروب اللي دخل المود باس. يعني غير طومبي إلا مشينا نافيشو كات تي سي باسورد ونديرو البايب نديرو جريب يوزر 3 غنلقاو راه باقي ديما في الجروب ديالو. هاد نيو جي ار بي تسمح باش نبدل طومبيرمون جروب بريمير، يعني جروب بريمير ديال لوتيليزاتور تتبدل. الا بغينا نرجع للجروب ديالي غادي نمشي ندير غير نيو جي ار بي خاوية وغادي يرد ليا الجروب الاصلي. بالنسبة للشونجمون ديدونتيتي، يعني واحد بغيت نشونجي لوتيليزاتور، كاين عندي واحد الكومون سميتها اس اي، يعني بغيت كنت سيسيون بغيت ندوز لسيسيون اخرى ندير اس اي يوزر يوزر 2 مثلا ونعطي المود باس ديالو يوزر 2. الا درت سهو امان عطاني انا يوزر 2. يمكن ليا الا بغيت نخرج ندير اكزيت مثلا بغيت ندخل روتس اس اي خاوية، الا درت اس اي خاوية تعطيك روتس، انا وليت روتس ونخرج من روتس. بالنسبة كاين عندي واحد الكوموند اخرى سميتها سودو، مثلا غالبا هاد الشونجمون دوتيليزاتور تنديرو باش ندوز للروتس. عندي واحد الوتيليزاتور بغيت تعطي مثلا واحد الكوموند وما يمكنش
خدمة إلى روت ماذا كات باش شادو غادي يعطيني معنديش بيرميسيون. إلا بغيت نقرا هاد الفيشي شنو غندير غادي ندخل بالروتس غادي ندخل بالروتس ونقرا الفيشي ونخرج كات اتس شادو. يعني الكوموند ما تسليش لأن اليوتيليزاتور معندوش الحق، خاص تدخل بالروتس عاد تخرج اليوتيليزاتور عاد تكمل. كي دير هاد العملية بلا ما تدخل وتخرج كاينة واحد الكوموند سميتها سودو. سودو يعني غدير واحد لوبيراسيون بحال إلا كديرها واحد اليوتيليزاتور آخر، إلا معطيتش البارامتر تديرها بالروتس. يعني درت كات اتس شادو غادي يقول لي ندخل المود باس ماشي ديال الروتس ديال اليوتيليزاتور بلاصة إزر 3 و تدوز كوموند ديالنا باش دوز اصلا خاص يكون واحد سودرز يعني واحد مكونفيغوري هنا، وباش ديرها خاص تكون ممبر ديال واحد الجروب سميتها ويب. ندوزو الروتس وندوزو اليوتيليزاتور لهداك الجروب جي باسورد اد إزر 3 الوايل أجد الزوال المهم مش هادز ندوز نرجعو لليوتيليزاتور. واخا غادي نعاود الكوموند مغاش دوز لأن خاص تسد السيسيون وتحل عاد تخدم، ولا أنا كدير نيو جي ار بي بما أنا ديجا ممبر ندير غير نيو جي ار بي وندير لها ويل ونعاود نجرب الكوموند. الفرق بين سودو و اس اي بالنسبة للمود باس ندخل المود باس ديال اليوتيليزاتور، بالنسبة للاس اي خاصنا ندخل المود باس ديال الروتس. البريفيليج بالنسبة لسودو غير الكوموند، بالنسبة للاس اي قاع لا سيسيون تعاود دير اكزيت. باش تكون باش دوز سودو خاص تكون في الجروب ويل، وبالنسبة لليوتيليزاتور اللي عندو مود باس يكون عندو البوفوار كامل ديال الروتس. كاينين مجموعة دي كوموند يمكن نخدموهم بالنسبة للجيستيون ديال اليوتيليزاتور. روز كاين هو اماي يعطيني شكون هو اليوتيليزاتور. عندي جروبس يمكن نعرف شكون هما لي جروب، يمكن ليا نعرف شكون هما لي جروب ديالي. جروبس باش نسمي الاي دي تعطيك واحد مجموعة لي زانفورماسيون على الكونت ديالك، النيميرو جروب بريمير الكونتكست الى اخره. يمكن لي نعرف فيها مجموعة ديال لي زوبسيون، مثلا بغيت غير لي جروب ندير جي تعطينا رقم جي لي جروب، الا درت لها الان غادي يعطيني السمية. بالنسبة يعطيك اليوزر اي دي، وكاينة الكوموند لوغنيم شكون اللي تكونيكتا. الفرق بينها هو ايام الا درتها لوغنيم يعطينا روتس بحال او امان. يعني فين غادي يبان روتس بحال او امان. يعني فين غادي يبان الفرق هي الا درت اس اي يوزر دا مثلا ودرت لوغنيم يعطيني روت، الا درت او اماي يعطيني ماي يعطيني انه يوزر دا. وهادشي اللي كاين وشكرا.